هذا هو الحجر ديال ايت ساون. ان شاء الله غادي يكون احسن من بلاك بوتي اللي هو ديال السبيطه. وكتشد فيه الهندة المغناطيس بقوة. اللي صبر عليه لمدة عام، سنة، اللي صبر عليه لمدة عام غادي إن شاء الله يستافد منه. جميلة جدا. 5% تقريبا كيطيح فيها من النيازك اللي كطيح على الارض من هاد الماركة هادي، من هاد النوع هذا، وكتجي من الكويكبات اللي انفصلت عن بعضها البعض. الخصائص ديالها المهم فيها الحديد والنيكل، كميات صغيرة من الكبريت والكربون والفوسفور. اللون ديالها ديما يعني دايما في السطح ديالها داكن، يعني ولامع، كتلقاه لامع. الاستخدامات ديالها والمجوهرات كيقطعوها وكيديروا فيها يعني اسماء، وكيديروا فيها يعني تذكار. هذا نيزك تيسينت الجميل المريخي اللي طاح في تيسينت 2011، يعني نيزك من أروع ما يكون. الآن هو موجود في متحف بريطانيا.